هذه الوصفة راح تهنيك في الصيف كامل، وكيما تلقايش واش ديري راح ديريها لهم parce que grave بنينه، شي غير يتلالبن وارواحي، واقتصادية البنات، ما فيها لا لحم لا دجاج. عندنا لهنا 2 كيلات تاع فرينه، كيله تاع سميد moyen وكيله تاع سميد رطب. جربوا هاد l'astuce ورجعوا لي خبر. مغرف تاع عسل، مغرف صغيرة تاع خميره تاع الحلوى، مغرف صغيرة خميره تاع الخبز، وعندنا مغرف كبيرة تاع سمن اللي نزيدوا لها شوية تاع زبده، ونص كاس تاع زيت. نبسوهم مليح ونبداو بلا ما نساو الملح بطبيعة الحال، ومن بعد نواسوهم بكيله تاع ماء ونخلوها تريح. يعني قد ما تريح قد ما تعطيك الطون قد ما تخدميها. وبالنسبة للتشكشوكه، كنت درت تشكشوكه بصل وطوماطيش عادية، ذبت البصل ورميت له طرشي، ومن بعد زدت له طوماطيش وبديت يعني درت له التوابل. تشكشوكه عادي اللي نكسروا عليها البيض، هذيك حبيتها ما قطعتها، حبيته هكا يكون طويل. وفي الاخير درت له شوية تاع فروماج باش هكا يعطي له بنه، تقدري تستغناي عليها. حبيباتي وش نقول لكم، هاد الوصفة راح تجيكم grave بنينه، جربوها مع ريتله تاع البن ورجعوا لي.